اللي ما فيه سكر يدير به عصير الا بغا. ولكن بيني وبينكم البنة د الرمان هو التقصير ديالو وماكلتو عبو. انا ما عصير الرمان راني كنلقم زين رمان محبوب. وما المهم حيت الناس كيسولوا بزاف على الحبوب ولا عصير الرمان. حلاوته هي بقات شاد ديك الرمانه وجالس عليها وكتقشر فيها بشوي بشوي وانت كتفرق في اللغا، ها وحبوبات حبوبات، ومرة مرة معلقه والطراق وكتلقم، ويجي تسرق لك الولد واحد ربعه واحد شي طريف طار به شي قنت. المهم هذاك هي حلاوة الرمان، وكتكون مسالي ما عندك ما يدار. انا كنعرف اللي كيصاوب الرمان كيقدو حتى كيكمل شغلو كيجلس ويربى رجليه ويحط رمانه وطوبيسي اللي بقى عليها طرق طق وياكلها بشوي بشوي، ديك هي ال plaisir. Donc s'il vous plaît كلوا الرمان بحبوبو فيكم يعني بالبذور ديالو، فيكم لا ما فيكم السكر.